ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحان الله ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. ما شاء الله سبحان الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وكفى بالله شهيدا. سلام. محمد رسول الله. محمد رسول الله أكبر. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. الله ما شاء الله سبحان الله. محمد رسول الله. محمد
تواصوا